شنو رايك بفاطمة الخالدي؟ ان شاء الله ينزل الجزء الرابع. هم تدور بنات؟ لا لا، الحمد لله والشكر، ما عندها هاي السالفة. وينك مشهور بيتهم بالعسكري؟ لا حبيبي، متوهم، ترى بيتنا بزيونه، بس احنا قاعدين بالعسكري، ترى هيك يعني نضيع شاش. شوكت ينزل الايفون 16 Pro Max حتى اجيب لك اياه؟ ثواني اتصل على ابو الشركه. عذرا، رقم الهاتف المطلوب خارج منطقة التغطية، حاول الاتصال في وقت لاحق. ضهو كرشت عليك وعمره 7 سنوات، شنو اجيب لك اندومي؟ ظاهر شوكت تعرس حتى نجي انا وصديقاتي نهز بعرسك؟ بعدني من اعرس انا اقول لك. تروح للسينما؟ لو شنو هالحكي؟ خاب شوي استحي يا معود. احبك، انا هم احبكم والله، كلكم احبكم. وين حسون وعبود؟ والله ببيتهم قاعدين. صدق خاطب؟ لا لا والله ما خاطب. انت شو اسمك؟ يعني ايش مكتوب قدامك؟ حسون.